الشعب يا خو troupeau تاع كباش، troupeau تاع كباش، لازم كاع نكونوا في هذاك ال côté. انا نحبك الجزائري كي يبين الحقيقه. وليت نكره العباد اباك، وليت نكره الناس خلاص. انا انت وليت نكرهك خلاص، انا فهمت. قول لهم هذوك الناس اللي قاتلوا كل جابوا له الطعام وكذا، هذيك في المغرب شتا اللي جايبت له الطعام. ايه. المهم ماشي تقول له قول عاش الملك، ضربوا بهذيك الطوبسي. حنا شتيها والله، حنا ناس تاع خير يا نحبوا الخير. اه بصح انت اللي كنت ما تقدرش تقول خاوه خاوه وانت عندك في الملعب تاع برا، ملعب يكاد يكون ممتلئا عن اخره، ناس رايحة تعبر على الكراهية تاعها للمغرب. هي ما تقدرش دوك تدافع. انا كنت بكري نقول لكم خاوه خاوه، لكن خلاص غلبني شوقي. واش راح نقول لكم انا دوك؟ لان ستاد فيه 80 الف متفرج يغنيو صحراء غربية في تندوف، خلاص ما وليتش نقدر ندافع. انا خاطي ما كاين من طنجة لقويرة، اخوك ما اللي يقول لك ماشي من طنجة. تفرجت المباراة رائد؟ شفت الماتش ولا ما شفتوش؟ بانوا لك شغل ماشي les joueurs، واحد mécanicien، واحد طولي، لقاوهم برا يدوروا في تندوف، جابوهم يلعبوا ماتش قسما بالله. لقطوهم على بالك كامل في اسبانيا، شوية في فرنسا، وكاين بالك زوج ولا من مخيمات العزة والكرامه. العزة يا اخو، الناس عايشة في الباطيمات وسكاني ومش عايشين في العزة والكرامة. انت في خيمة وعايش في العزة والكرامة، بينات كاش خيمة فيها عزة وكرامة يا اخو. لا، البوليساريو معزين ومكرمين اكثر منا، هذوك المساكن المحتجزين اللي مطايشين، هذوك مساكن اللاجئين. يا اخو شوف، انا اسمح لي يا شوف، انا avec tout le respect je te dois، زعما شغل على بالي بليك داير sujet، بصح انا ماذا بيا دير لي تعليق على واحد الفيديو الا حبيت يا. ما تغامرش. انت انسان، انت انسان معارض وانسان يعني شغل الناس يسمعوا لك، وانت شغل مناضل سياسي، يعني هذه ماشي سياسة ولكن شغل حبيت بك يعني تفهمني ما رايد. نحلها كي من بدا كي بدا يدير لي كار وراح يدير شي كاريطه، روح رايد روح. خويا بك حلل لي هذا الفيديو الا حبيت. سموني حركية، سموني أي حاجة، ولكن أنا إذا ناضت الحرب بين الجزائر والإمارات أنا أكيد مع الإمارات، أني عشت كمقيمة في الإمارات. انا ما نتفقش معاك في واحد الكلام قلته على هادي، وكاينه اختها، كاينه وحده اخرى، شكون يبعث لي في الواتساب اختها؟ راهي كاينه وحده اخرى، ماشي غير هذه يا رائد. بصح ما نتفقش معاك، علاش؟ parce que يا رائد انت على عكس ما البعض اللي يحبوا يسبوا، انت ماكش امراة جزائريه، donc انت ما تقدرش تعرف الامراة. درك انا كي نشوف النساء الجزائريات في بعض الاحيان يطلعوا معنا، تلقاها صراحة الطريقة تاع الكلام تاعها أقدر، يعني حاشا الناس المتربيين bien sûr، لكن أقدر من الذكر الجزائري، parce que ما تعانيه المرأة الجزائرية في المجتمع الجزائري راهي تخرج ماشي بنادم صراحة. Non بصح هذيك شغل كيما يقول لك حبيت انا دوكا يعني. على بالي انت وين رايح. لا لا، مانيش رايح حتى البلاصة يعني. انا علق لي، انا عطي لي تعليق خاطش لحقت واحد la partie: لا تؤاخذونا بما فعل السفهاء منا. سؤال تاع رائد يقول: من تعني المرأة هذه بالسفهاء منا؟ إيه، تعني عبد المجيد تبون اللي كان يهضر على الامارات بذلك الشكل، لكنها انها توصل للوضع باش تقول لك انا نمشي مع الامارات في حرب ضد الجزائر، parce que كانت ماهيش بنادم في الجزائر. رايد، كاين ناس من بعد يتطرفوا كما السيدة هذه ويوصلوا انهم يختاروا هي تروح للامارات تلقى روحها معززه مكرمة بالمقارنة مع بلدها. لا لا، بصح هي ماهيش معززه مكرمه، قالت لك راني نخدم، هي راهي تخدم. 15 ولا 16 ساعة كل واحد راهي يخدم. انسانه تتعب يا اخو، ما راهي زعما لقاتها بالواجده ولا 14. كل 15 واحد ساعة. شوف الخدمة هذيك بالك جاتها باللي الخدمة هذيك في الامارات بالك يعني اكثر من احسن من الشيء اللي عشته في الجزائر من مذله. واش راح ندير لها انا رائد؟ بصح هاي تخدم بزاف يا اخو، 14 15 راهي تتعب يا اخو. 15 لا، ما قالتش 14 ولا 15، قالت 15 ولا 15 ولا لا. 16. 14، قد كان نخدموا 14 15 ساعه. شوف. يعني شغل هي sûrement تكون سكريتير على حساب الحطه ديالها، تكون شغل réceptionniste. انا ما على باليش اصلا صراحه. الجزائر وكان عندي الحقوق كمقيمة أكثر من واش كان عندي الحقوق كمواطنة في الجزائر. المشكل ما راح يضرهم والو، يعني الجزائر هي اللي راح تنضر parce que هي اللي جابت روحها على كاع الدول، ما عندهاش علاقات مليحة مع حتى دولة تقريبا، بصح الإمارات عندها علاقات دولية ملاح مع كاع. يعني شكون الخاسر في l'affaire؟ شغل حنا اللي نتقاسوا اللي رانا ساكنين هنايا بهاد الهضرة الزايدة اللي راهم يهضروا فيها، وتلفزيون الجزائري ما التلفزيون الجزائري. اسمع. نقول دولة الجزائر اللي راهي تهضر على الامارات، واش راكم موفرين للمواطنين؟ واش راكم موفرين للمواطن؟ مناصب شغل كي الناس وما كاينش رانا. رائد. هنا. هادي. هنا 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 هنا، اسمع. أصبر. هنا هنا اللي تقول اربعة. راه. نجيو هنا نتعذبوا، نخدموا 14 ساعه، 15، parce que مناصب شغل. 14 ولا 15، اصبر اصبر يا رايد. انت وعلى بالي وش هو المشكل. لا انا ما كان اهتم، ما عنديش يا اخو مشكل، ما تلصقليش، انا نوريك فيديو. ما قلت والو، انا تاني راني اصلا انا استوقفني قضية 14 15 ساعه، mais لا علينا. راهو هضر وقت امير ديزاد هضر في واحد الاشكالية صرات واحد الشبكة واستغلال تاع الجزائريات. ما سمعتش بها انا هاد الحكايه، ما نعرفهاش. راني ما نهضر. سمعتش انا بها. ما سمعتش بها. انا نهضر ماشي انت. اه صح. برك حبيت نعطي سياق. هذه يا رائد، هذه كانت في الضربة الاولى لما عبد المجيد تبون هضر الخطرة الاولى، بصح راهي خرجت وحده اخرى ما اظن ليست هي. دوك نسمع vidéo indisponible، ما على باليش علاش، اصبر. 14 15 ساعه، الناس راهي تتعب في الامارات حبيبي، والله الناس انا ما راهيش تجيهم بالساهل، صعيبة الخدمة في الامارات، يعني اكثر من اوروبا يحطوا عليك. بصح أكثر من لازم أوروبا. الصراحة لازمنا نسقسيو كيفاش وحده اذا للاسف اتجهت الى اعمال معينة تختار الامارات على حساب البلد الاصلي تاعها. هذا هو الاشكالية اللي لازمنا نطرحوها. راهي اعمال شاقه العزيز، 14 15 ساعه، c'est pas facile، والله على بالك باللي. بعث لي واحد الفيديو ما مشاش، mais كاينه وحده اخرى، هذه خرجت في الضربة هذه الجديده، خرجت في القضية هذه وقالت نفس الكلام، جزائريه، قالت لك باللي هي تختار الامارات وتهضر باللهجة تاعهم اصلا، donc غير صعيب شي. انا عجبتني كي قالت لهم لا تؤاخذونا بما فعل السفهاء منا. انا تما لقاء انا و jamais قلت هاد العفسه، انا وما نقدرش، ما عنديش الجرأة انني نقول هاد العفسه. هي جريئه، يعني ما شاء الله. بصح هي صح، درك السفيه تاني يقدر يتكلم عن السفهاء. قال لك السفيه يهضر بما فيه. parce que عبد المجيد تبون، اذا هي دركا رائد، باش نهضروا منطقيا، اذا كانت عندها حياتها وكلش، هي على الاقل شخص بينها وبين نفسها. عبد المجيد تبون هو رئيس تاع بلاد، مسؤول على بلاد، يخرج ما يقولش هكذا. ايه، يخرج بكلام سفيه، يخرج يقول لبنادم بانه مجهول الاب ومجهول الهويه، هذا يتحمل المسؤولية الاخلاقية اكثر من انسانه للاسف بالك ظروف الحياة داتها الى لا ادري ماذا. donc هذا هو الاشكال. هي هذه، يعني شغل كما يقول لك الانسان النيف اصبر، الخبز والماء والنيف في السماء. بصح ماشي قال لك احنا الشرف وكانوا يسبوا الناس وكذا، زاد خرجت على بالك باللي خرج لنا واحد في l'affaire تاع هذيك ايبستين كما قال لي هذيك الخطرة، واحد حصلوه في الماك. خويا شوقي، انت تدخل روحك، انا خاطيني خويا، دبر راسك، انا رائد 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 يا جماعه، شوفوا رائد عنده ال plafond، اصبر تشوف هنا، هنا يحبس رائد. انا خوتي ما نزيدش. ما نزيدش. لان انا عطيت لك، انا نعطي لك وانت دبر راسك. انا كيما نقول لك نعطيك المقدمات. Non mais نعطيك les t'as bien. انا برك الرؤية تاعي كي سمعتك تهضر هذيك الخطرة ماشي على هذه ولا، قلت لك بصح كيفاش لازم نسالوا كيفاش يوصلوا جزائريات باعداد كبيرة انهم يختاروا الامارات في الحرب على حساب بلدهم الاصلي الجزائر. لازمك تقصي روحك. مشكل راي. كبير يا. هي سقساتهم، هي قالت لهم، هي في الفيديو قالت لهم انتوما دوكاتيك تقولوا كيفاش قنعوني باش نهضر هاد الهضره. هي elle a posé la question، انت à ton avis كيفاش قنعوها باش تهضر هذيك الهضره؟ فات ما مازال هذا وين فتنا منتصف الليل، خلينا tranquille رايد. Canal يا اخو، معليش نعاود نقولوا لعمي بن بطوش، لا لا، الفيدرالية المزعومة كيما الدولة المزعومة يا، قال لك راح يديروا لهم ماتش مع ريال مدريد يا. قال لك باللي العالم راهو يشاهدون. انا كي تسمعهم تقول صح رايحين يديروا لهم ماتش مع ريال مدريد. قال لك باش العالم يسمع والعالم يشاهد. عجبتني اللغة الانجليزية اللي كانت تطرطق مقبل يا، عباك نضحك بدموع. لا لا باس، عندنا ناس تهضر anglais مليح. هذيك normalement كانوا يديوها ال IShowSpeed كي جات. هذيك تستاهل نعاودو نسمعوها صراحة، السيدة اللي كانت. هذيك لازم تجوز مع IShowSpeed، هذيك مخساره ما كانت. على حسب علمي هذه اول مباراة للصحراء الغربية. Non، هنا دورتها عربية، اصبر نعاود الفيديو، ما نقدرش نعاودو. Wish for them all the successful over the years. Success. And I really hope the success for them. That's all. Thank you. I hope be happy here. Enjoy with their time. This is good. Enjoy with، ما على باليش شكون هو جو هذا. Enjoy your time، حبيت تقول بالك enjoy your time here. For everyone because this is first match for them. I hope it's successful. First match for. لغة الناس يا. المهم. لغة الناس يا اخو، لغة هذيك الناس. الخطرة استاذه في اللغه، أنا نهار انا قلت لهم هذه وقدر تلقاها استاذه في اللغة الانجليزيه. نهار قلت لهم كانت عندي استاذه في اللغة الانجليزية لا تفرق بين he و she، يعني الدرجة هذه. كاين اللي ضحكوا وقال لك راك تبالغ انت، tu caricatures شويه. وكررها، لا تفرق بين he و she في الانجليزيه، استاذه يا انجليزيه. اخو، يرحم يمك، خليني نكمل هذا الفيديو، يرحم يمك. دور ناقصة والتعليم ما نهضروش يعني. تعيش. كيفاش نهضروا على ناس عطاونا فرص وعطاونا، يعني وش الفايدة؟ ما فهمتش أين هي الفايدة من هذا الفعل هذا. وهذه المرأة اللي راهي تهضر شغل، حابة كيفاش قنعوك باش تهضري هكذا يعني؟ هنا هو مربط الفارس، هذه la question، هنا مربط الفارس. قالت لهم هاد المرأة اللي راهي تهضر هكذا كيفاش قنعوك باش تهضري هكذا؟ اني سكت، واش راح مانيش راح نعلق على الموضوع، انا لاهي مع شغالاتي، اصبر. كيفاش قنعوك؟ وشخصيا وبصفة عامة نعتذر للإمارات، لا تؤاخذونا بما فعل السفهاء منا. هنا نأتي إلى نهاية الحلقة. عشنا في بلادكم وكلينا من خيركم، وخيركم لحقنا من راسنا لرجلينا. أنا خويا شوقي، واحد كيدير فيك الخير. لا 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 لا، هنا وصلنا للمسقي، خليها خليها. قالت لك من كيفاش هذه من راسنا صح، واحد بصح كيدير فيك واحد الخير واش تقول له؟ خيرك فوق راسي. اي. دوك هادي ما خيرك من راسنا لرجلينا ما C'est bon. نفوتوا للاستاذه تاع اللغة الانجليزية في الجزائر، المستوى تاع الناس اللي نهار قالوا لي راك تبالغ. Oh, I am teacher of English. It's very easy for me. I've just come in here just to make. I've just come in here، هذه مكتوبة أستاذة قسنطينية تكسر حاجز اللغة. شوفوا كيفاش أستاذة الإنجليزية بهرت الجميع، اللي كاتب باللغة العربية كسرها، وزيد السيدة كسرت الدنيا. Just to. اسمع. To make shopping. I'm from Constantine today, even though I'm I'm from Constantine today برك، غدوة نولي I'm from مرقلة، بعد نولي I'm from تندوف. I'm from Constantine today. هي كسرتها صح، اللغة هي كسرتها شو. أستاذة لغة إنجليزية، أستاذة. I'm going to ما شاء الله. Correct for the baccalaureate. I'm a teacher. So شوف، اذا كاين شي واحد كنت اذا كاين شي واحد من اللي كانوا هنا نهار قلت لكم باللي استاذتي كانت في اللغة الانجليزية ما تفرقش بين he و she وضحكتوا وقلتوا راك تبالغ، لازم تبعد شي حاجه، هذوك تاع الاعتذار هذوك، بعد شي glace ولا حاجه. انا صلاة اليوم واحد الحادثة صباح. انا نكذب عليك شوقي، انا انسان صريح. انا كي كنت نشوفك تكتب شوقي للتربية واعاده التربية والتاهيل، انا كنت نقول باللي في قلبي ويزيد عليها شوية شوقي. والله كنت نقول بلاك تزيد عليها شوية، ولكن اليوم خويا العزيز، لماذا لا تذهب الى شوقي بن زهره؟ هذا علاش تجي الرائد وما تجيش لشوقي بن زهره؟ ما انا ما. رائد، هذه لازم نرجعوا للارشيف. اول مرة طلعت معاي بالك في عندها دركا بالك واحد العام ونص، وكان رائد يقول لي وكيفاش وعلاش فلانه لو كان ما دخلتوش ولو كان ما درتلوش. دركا رائد دارت الدنيا وفقت بالحقيقه. لا لا خويا، لا لا خويا، انا قلت لك عندك الحقيقه. انا قلت لك باللي تما عندك، parce que علاش لو كان انايا لو كان جيت انت كيما تبعت هذيك زعما، تشوف نهار اللي طلعت معايا في ال live، نهار اللي طلعت معاك في ال live وجبدنا على هذه الحكايه. هاي جبدنا هذه الحكايه، السيد هذاك بيت يعيط لي في تليفون، بيت يعيط لي، بعث لي واحد 50 message. تو كي نوض صباح قلت له يا خو non، t'inquiète، زعما ما رانيش راح نشكي. هذا رايد يحكي على شخص من الناس اللي في يوم ما راحوا له للدار، تسمى راحوا تحت الدار تاع رايد في مجموعه، وعلى بالهم باللي مثلا باللي رائد وفي الكرسي وكل شيء، وراحوا باش يهددوه وباش يتعداو عليه. يعني باش تشوفوا شحال كان من واحد رائد. جاو ثلاثة. انا قلت ثلاثة عباد معاه. ورايد سترو ربي، لانه النظرية تاع شوقي بن زهره انه باش دير، للاسف وسامحوني، باش دير رجل اليوم في الجزائر لازمك خمسة ماشي ثلاثه، donc لازم cinq. Non صح، شوف هذيك اللي قلت لي انت يا اليوم صباح ولينا انت يا كدا لو كان كي ما شكيتش، تسمى الانسان يعني انت حبيت تجنب انسان متابعات قانونية في فرنسا وما حبيت زعما شغل انت قلت بالك انا نجوزها ما كاين والو، c'est bon كدا، شغل كان رجله فاهم. زعما انا شغل دارت هكذا تا يا ودي انا غلطت وكدا ما كان والو، السلام عليكم كدا يا ودي، ما عفى الله عما سالف. ولكن يا خو اليوم فهمت باللي تما انا ça fait tort، انا انسان بزاف ناس ملاح بزاف gentil، وانا هذا ال défaut ديالي، نحب نفهم الناس، نحب نكون اخوي مع الناس، نكون amical مع الناس. دوك بصح نولي رايد نسمو كيما هادي انت. علاش c'est intéressant انك تهضرها؟ parce que ماشي غير انت، اي شخص، القانون هو اداه، القانون c'est un outil تستعملو ضد الناس، لما تظلم تستعمل ضدهم القانون. هذه هي. لما ما تكونش لما تكون في غابه راك في غابه، لما تكون في مجتمع متحضر القانون هو اداه تاع ناس متحضرين. واحد يجي يتعدى، parce que انت رائد ما تقدرش تواجه الاف العرايه، انا الاف المختلين عقليا، بالك توصل مرحلة يجيوك ناس مبعوثين اصلا، ما راك تتكلم على اجهزة امنيه، donc ما تقدرش تواجه الناس هادو. ماهيش قضية برك انت وقت ثاني تجيبها وانا وجزائري وما نديرش وكذا، بصح هما كي جاوك، est-ce que جاك واحد déjà انت جاك تسمى راك في نقولوا الوضعيه، وزيد لو كان جا واحد، ما جاش واحد، جاوك ثلاثه. لا لا، بصح شوقي بن زهرة، شغل انت كي كنت تهضر، انا la question que j'ai posée aujourd'hui، donc نتوما vu que نتوما وطنيين وحنا حركة et tout وماشي مشكل، احنا خوانا، علاش انايا نجيك ساهل انك انت déplacer على جالي وتجي على جالي، وانسان اللي راهو معارض بالك deux trois fois اكثر مني، ولا بالك هو تقدر تعتبره معارض، انا لا لا، ما تقدرش تروح ليه، pourtant راهو يدور قدام الناس برا. علاش ما تقدرش تروح ليه نتايا وتبان راجل وتترجل وتبان رويجل، كيما تجي تبان على واحد انسان ما يمشيش، فاهم؟ وانا اللي رخيص، parce que اسمح لي على هذه الكلمه، ولكن انا ما شكيتش، parce que انا يا لو كان جيت زعما ديك تاع نطبق القانون وكذا، la faute ديالي. لا، عندك تاني الشيء اللي كان عندنا رائد. انا كانت عندي واحد المرحلة في عوام كنت تاني كيفك ما نشكيش. كانت عندي مرحله. انا من بعد تفهم رائد باللي الناس هادو، انت اذا عندك شرف، هما ما عندهمش شرف. انت اذا عندك شرف باش تواجه انسان وجها لوجه بالك وتقول حنا والمنطق والجزائريين، هادو الناس ما يجيش وحده ومش راح يضربك في الوجه، راح يضربك من الظهر. لكن انت خير دليل، كي جاوك في ثلاثة وعلى بالهم بيك انت، قولوا باللي راك فوق. الناس ما كانوش على بالهم، لكن هادو كانوا على بالهم وجاوك في الحالة تاعك وجاو في ثلاثه. ils ont pris les précautions باش يجيو في ثلاثة يتعداو على رائد. donc الناس هادو الطريق الوحيد للتعامل معهم هو القانون. كي تعاود لهم التربية تولي كيما انا درك، كي نمشي في الطريق، اذا شافني واحد عنده مشكل معي من بعيد يهبط راسه ويمشي. هذه اللي ضحكتي لي اليوم، كي تطرح سؤال يقدر زعما تقول له شوقي بالزهره، يبدا يسب فيك وفيه وفيه وفيه، على بالو parce que بلي كاين واحد les termes تقدر شغل هذا. لا، هذيك voilà تاع مك وكذا، هذيك ça passe، هذيك ça passe. علاش tu peux pas assumer، tu peux dire قدام الناس que انت ما تقدرش تروح للسيد هذا، parce que السيد هذايا على بالك بلي يتعامل معك قانونيا، تروح ليه تهدو تمناصيه، عند اول محاولة راح يديك الحبس، راك فاهم؟ ولكن رائد ماني داير لجوء، ما راني كدا، ما حتى انسان جيت ليا وما شكيتش بك، normalement انت وشنو انسان. وهاد السيد راني ميفيتيه، ها راني ميفيتيه واحد 70 خطره، مبلوكيتو في الاخر في تليفون كدا، ولكنه مازالو يحوس عليه. ولكن ماشي مشكل، قال لك rira bien qui rira le dernier. وما يتوقفش حتى نهار تتاخذ. هذه هي رائد العبره باش ماشي ليك برك انت، وعلى بالي c'est bon قضية تجاوزت ودرك فهمت الشيء، mais الهضرة تاني مع الناس رائد، هذه تاع انا وما نشكيش وانا تصالح ولا الاخر، non، ما تتعاملش بشرف مع من لا شرف له. اي انسان يا خو، اي انسان يزيد يغلط معايا، قسما بالله يا خو غير قانون direct. parce que علاش؟ دوكا ما تقدرش كيما قلت تضارب مع كاع الناس، وما تقدرش كاع الناس تتضارب معاهم وكذا. وإلا انت راجل، ماشي كاع الناس رجال. ايه، من الناس، كاين ناس ما عندوش حياه، علاش انت تحط نفسك في ماشي هادو ما ناس الرجولة وكذا تجيهم غير على صح الرد. هادو ما الناس تجيهم الرجولة وكذا غير على فايس باينين. نتايا كاين بزاف ناس، حنا توانا ينافقون، حنا توانا منافقين شويه، عندهم يهضروا لك على المغرب وتقديرهم للملك ويسلموا له على يدو وكذا، هما كان شايدهم انسان 10 سنين ما يمشيش، 10 سنين ما قدرش يخاطب الشعب الجزائري يا لو كان بكلمه، 10 سنين ما قدرش même pas نهار راح ينتخب، ما قدرش même pas يرفد ورقة يحطها في صندوق، وما كانوش يقدروا يهضروا. كانوا رايحين يفوتيو على كادر لعهده خامسه، ما كانوش قادرين يحلوا فمهم وينتقدوا هذاك السيد. ولكن هذا الشعب يا اخو، انا فهمت عفسه، شعب يا اخو يامن بالقوه، شعب يامن لانه تربى بالقوه، فبالتالي يؤمن بالقوه. يحب يعبك شنو؟ يموت le roi، vive le roi، يصفقوا للرابح، ما عندهمش هذيك عقليه. مع العلم فقط انه بوتفليقه المشكل تاعو ما كانش انه فوق كرسي، كان المشكل انه الاشكالية beaucoup plus. parce que نقول لك على روزفلت، كان في العهده الاخرى تاع كان فوق كرسي، donc il a tout géré تما. donc الاشكالية راهي في العقل. الاشكالية في المخ، كيما يقول لك l'handicap في المخ. انا الناس كي تلحق تعاير انسان بالمرض ولا تعاير انسان بانه راه عايش في فرنسا. في وضعية مزريه، ولا بالك راهو عايش عند الدولة الفرنسيه، زعما يقول لك 115 ولا كذا ولا كذا. شغل انا نفسيا انا انسان very قوي نفسيا، انا ما نتاثرش، راك شايف؟ انا انسان لو كان جيت نتاثر نفسيا لو كان راني خرجت من تيك توك. هذا انسان very قوي الشخصيه، هذه لا نقاش فيها. نعرف روحي، انا يا اليوم راني عايش حياتي، ماني ماكسيبتيها حياتي، ما على بالي بحتى عفسه. Tout ce qui va venir là, I will successful. انا تاني نولي successy، راك فاهم؟ ما تكسرش كاع راسك على وزن الاخت الفرنسيه، لا، الانجليزيه. بريطانيه. حبيبي. الجزائريه. اي والله، انا je prends les choses à la légère. انا انسان نضحك ونقصر. هادو ما ناس يا اخو حقارين، هذا ما كان. احنا شوف، احنا شعب حقار ومحقور وما يحبش الحقره، وكي يطيح في يدو يحقرك، باش ديرها مليح في بالك. هذه هي قسما بالله غير شعب حقار يا والله العظيم. Parce que علاش؟ راك شفت بوتفليقه كانوا ناس راح يديروا له حمله انتخابية في كادر. اصبر نوريك عفسه. شوف هذا السيد مسكين، اذا تسمح لي راح نخرج لا لا. كاع براحتك يا أورسي. رايد، براحتك، راني نعطي لك. براحتك. هي خوتي واحد النقطة حتى بزاف الناس لها مؤخرا هذه وين يفوتوا. هذا السيد في ولاية قسنطينه. كاين. ايه، قسنطينه بالكرسي. شوف. ساسكوت. السيد هذا. صبر دقيقة عبد. سيكل كي راح يفوت من هنا، عذاب، امنوني بالله، عذاب عذاب عذاب. الفوق كاين passage piéton هذا، وكاينين 3 ولا 4 متر على هذا. ما فهمتش على قفلوا هذا اللي راه هذا من وقت فرنسا هو محلول وطلعوه هذا الفوق. شوفوا مسكين زين، هاي شكون اللي حيد السماح هذا؟ هز معاه اخويا، الله يسترك. شوف شي شيفا، والله العظيم لا عقاب، هذا كارثيه، parce que واحد ما يخمم على واحد. هذا handicapé، y a plusieurs personnes كيما هذا هكا. الله يجعل الخير، وان شاء الله ان شاء الله يا ربي النداء هذا تشوفوا الجهات المعنيه. والله العظيم كانوا ساكنين فوق من يصبح يدير demi-tour. عجبني، قال كان يتعذب كذا. قال لك في وقت فرنسا تسمى كانت الامور منظمه، كانوا مدايرين الحسبات على الاخر تسمى. يا اخو، اضعف الايمان، اضعف الايمان. هادو هما الناس اللي راهم يتقاسوا في البلاد، اللي ما يمشيش مسكين، اضعف الايمان، طريق ما عندوش في فرنسا، في الجزائر هكذا. انت تما اليوم اذا كنت تساومني رائد، انا تقول لي ولي البلاد، باش نولي طريق ماكش دايرها لي باش نمشي فيها، راك فاهم؟ هادو ما ناس ما عندهمش رحمة ربي في البلاد، ما يعرفش واش ما عندها. انا كي كنت نمشي شوقي ما كنتش نحس هاد العفايس، ومن بعد كي جاز الوقت وليت نعرف واش معناتها هاد الصوالح. Parce que علاش؟ هادو ما من ابسط مقومات الحياة انك تكون عندك طريق تمشي فيها. انت في الجزائر وكانك ما يصرى لك لا قدر الله، اي انسان يشوف ال live، ما يصرى لك خويا العزيز، طريق ما تلقاش باش تمشي بها برا، فهمت؟ ومن بعد يجي واحد يقول لي تحيا الدوله، تحيا الشعب، او كل الدولة ما تخمم في الشعب، راك شايف؟ انت كيفاش تفسر لي برك النقطه، كيفاش انت منحه البطال اكثر من منحه المعاق؟ كيفاش انت اداريا ماك حاب تعاون الانسان؟ باش تبدا بالانسان اللي ما يقدرش يدير في حياته، اللي ما عندوش الظروف اللازمة باش تكون عنده حياة طبيعيه، هذاك هو الانسان اللي تبدا به. اما الناس خويا العزيز اللي راهو بصحته كي الجمل، وفر له مناصب العمل، ما ديرلوش منحه البطاله. راك شوف، الشعب يا خو troupeau تاع كباش، troupeau تاع كباش، لازم كاع نكونوا في هذاك ال côté. حقني رائد من قانون troupeau تاع كباش. صراحة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الإخوان، إلا عجبكم هذا الفيديو ما تنسوش الاشتراك، ال like، partage، باش دائما نستمروا. شكرا جزيلا لكم على الفرجة والمتابعة، وإلى اللقاء في فيديو جديد.